السلام عليكم. جيت نشارك معكم حشوة أخرى للكريب المالح، كتجي هايلة معلكة بالجبن. تبعوا معايا الوصفة. غناخدو مقلة، غنديرو فيها زيت الزيتون، شوية ديال البصلة، شوية ديال البورو، نشحروهم مزيان، ثم كنحكو فوق منهم واحد الضريس ديال الثومه. هنا الكروفيت خلطت ما بين الكبير والصغير، درت فوق منه شوية ديال الملح والبزار، بهارات ديال بسطيلات الحوت كيجيو زوينين، هذه البابريكا المدخنه، الا ما عندكمش ديروا العادية، وشوية ديال المعدنوس. نوجدوا sauce béchamel، 2 معالق ديال الزبدة مع 2 ديال المعالق ديال الدقيق، نخلطوهم مزيان، وكنزيدوا عليهم شوية ديال الحليب تدريجيا مع التحريك. كنديروا الملح والبزار وشوية ديال الكوزه، نخليوه شوية يكون عاقد ما يكونش جاري. كروفيت راه دغيا دغيا كيتشحر، ما تخليوهش بزاف فوق النار. كنزيدو عليه شوية ديال la sauce béchamel، وهنايا الموتزاريلا. الكريب اللي وجدت معكم بدون بيض، ساهل ولذيذ. هنا درت جبن ديال الكوده، شوفوا التعليكه ديال الحشوه، بعد كنتنيوها بحال هكا على شكل cornet، وكنحمروهم هكا في مقيله، كنسرحوهم حتى كتحمر.